أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. ما شاء الله. يصلح
والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم قل أفغير الله تأمروني أعبد أيها الجاهلون ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين فلله فاعبد وكن من الشاكرين وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله العظيم हमारे दिलों को करने कारी मोहम्मद उसामा हक्कानी साहब हैदराबाद। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهو الذي أنزل